اقدرش انسى لقطه، انا عارفه ان هي لقطه يعني بعيده شويه وفي الخلفيه، بس ويمكن تكون زهقت منها نسمه جدا. عرفتها والله، شكلي عرفتها. بس بصي انا مش فاكره من كام سنه، انا فاكره شفت واحده على اليوتيوب بتغني مش بصوت ملائكي، حاجه احلى من كده بكتير. انا كنت في حاله انبهار وعشق للفتاه المصريه او الشابه المصريه اللي بتغني بالاجاده والحلاوه دي، اغنيه قديمه جدا لاسمهان. ما كنتش قادره اصدق، الاول افتكرته بلاي باك، وانا قعدت اعيد كذا مره لحد ما اطمئن قلبي ان الموهبه الكبيره دي زي ما بيسموها ايه، عارفه، التحكم في الصوت. يا رب ابقى لسه متحكمه بقى من دلوقتي. ليه؟ ايه اللي حصل يا ستي؟ الواحد بيكبر بقى بيكبر ايه؟ انت خريجه 2013. طيب اغنيه يا طيور، اغنيه غنتها اسمهان من زمان كتير، هي زهقانه منها من كتر ما غنتها والناس طلبتها منها، زهقانه بس لا للملل حتى من غير الفرقه. خلاص ماشي يعني خلاص لا يلا بينا. يا طيور غني حبي وانشودي وجدي وامالي للي جنبي واللي شايف جرالي، اشتكي له يبتسم ويزيد دموعي. يا طيور صوري له حالي من سهد ودموعي. غنت القطيعة من فوق الأشجار. هذا بالأشعار. والله رجعتيني لزمن ورا قوي.